Bye. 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 La team تاع جو بلوس، j'espère راكم بخير. تحياتنا لكم وين ما كنتم حيثما وجيتم زايدة حر. Hey، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Et bien sûr معايا عادل وحمصاجي. الله يسلمك وحمصاجك. ايه ما عندك حاجة. Alors زايدة، كما على بالك وعلى بالهم وعلى بالنا كامل باللي اليوم حنلعبوا على لعبه العلبة. لعبه العلبة. C'est un mot difficile ها، c'est un jeu de mots, c'est un jeu de لعبه العلبة voilà مع جو بلوس. Donc parce que اليوم راح يفهموا باللي احنا وياك ما نكونش compatibles كاع. C'est vrai, on a tendance نسمعوا vous êtes très compatibles, vous êtes très On est complices. On est complices, Mais pas mais اليوم En vrai, en vrai انا وياك ما تفهموش. ولا غير صح، بصح ما تفهموش. لعبة العلبة. Alors واش من عام تلاقيتي المرة الاولى مع عادل؟ ما تنقلش عليا عادل. العام يعني ماشي- العام. La classe. C'était النهار اللي انا جيت نجوز ال casting، هي كانت déjà خلاص accepté ولا ما كناش نتفاهموا، كنا شغل ما كناش نتعرفوا. نحبك سبحان كانت الله. شحال كان يعيني، شحال هي ثاني ابخي بعد ولينا نخدمو كيف كيف. يا درا La blague السانطا تاع عادل. ما تريبونديش. استنى استنى استنى. هي en 2000 انا فيها. استنى. ديامات bon في جيل المورنينغ عندنا rubrique ولاد المورنينغ اللي هما les enfants، ولادنا الصغيورين. ولينا هاد la saison ولينا حنا نبوزيو لهم، يعني نمدو لهم لهم devinette. devinette. وانا نجبدها صباح، donc comme des fois ننسى sur place نجبد la devinette، donc دائما نطيح في واحد la devinette شغل هي كي ما نلقاهاش نمدها، راني مدها واحد des fois واقيلا. اللي هي قولهم. نسيتها. وشنو هي الحاجة اللي اللي تنوض تنوضنا صباح بلا ما دير بلا ما الحس. دير الحس؟ Et je suis fier. واللي هي الشيبس. وهي انا parce que انا على باليش. عارف. بلا ما صح. ليه ولا ليك؟ الطبق المفضل تاع عادل. نسيت. ما انا ما على باليش. ولا كنت حنكتبها قلت شخشوخه زعما، قلت باش تجيك سهلة زعما. والله نقول لكم حاجة، والله غير les lasagnes ما حبيتش نكتبها، قلت بالك شغل رحت traditionnel. ما انا تيريت برك les lasagnes ما على باليش. سبحان الله، ما على بالاش وعلى بالها. عقد يجي نوض عادل. بصح دائما ولا كي نخدموا ولا Bon, sachant que l'émission تبدا على 6. Voilà. باش نفهمكم برك ونلحق على 6. بعد انا لا بعد انا زعما نبدا نرامي صباح الخير عليكم، واش راكم، ça va الحالة وشبابه، وغير نبدا غير نجعد في وبعد الهضرة. هذيك تاع 48 عجبتها ما راسات. Voilà. قبل ما تدخلوا على المباشر، وشنو هي الحاجة اللي ديرها زهيدة؟ شنو؟ قولي والله ما كاملها. اللون المفضل تاع زاهده نعرفو normalement نعرفو. قلت لك. نعرفو. كحلة. سوا سوا. ايه parce que على بالي بديت تشكي لي بزاف ال violet. واش هي الحاجة الاولى اللي يديرها عادل كي ينوض؟ باينة. C'est logique. شنو؟ نلبس حوايجي، ما عنديش اللي نغسل وجهي زايدة. جيت حنقول démarrer parce que تا غير تنوض démarrer. Non, C'est vrai، نقول لكم واحد المعلومة، عادل يجيب معاه la sacoche de toilette تاعو، يجي يغسل وجهو في جلافه، يغسل سنانو، serviette. يطرف، بعد يعلق هذيك السربيته فوق. ما من داك ندوش يعني باش ما كانش لا قالب انه كان. ومن بعد يبدا يسقى شغل يبدا يفطن. La phobie تاع عادل. ما نعرفهاش. اوه. فوبي تاع عادل. استنى تشوفو. ما على باليش. نروح انا هنا نروح. وشنو؟ صح. والله. نخاف الكلاب، عندي phobie à part الكلاب زعما اللي يكونوا صغار بزاف. Les petits كليبو. ولا زعما نعرفو اسم الكلب، نعرفو كي كان صغير وكبر شوية. وليد حومه زعما هذاك لا، الكلب. عندنا كلاب ولاد حومه حنا. أباك باللي نحكي لكم هذه غير كيما اللي صرات لي، صافي ربي واحد 3 jours كان واحد les bâtards في الحومه، خلوني في طوموبيل ساعة ونص. كنت عم نطلع نرقد. والله je savais pas. بعد غير نفتح الباب باش نشوف est-ce que يخافوا، ولا غير نفتح الباب يشوفوا فينا، عندنا غلق الباب. Eh ben je savais pas. الحاجة اللي تكرهها زهيدة، بصح كيفاش نكرهها؟ نكره زعما واحد كي طاك. على بالي بلي ما لقيتهاش. قريب درتها صح. La dernière question زايدة. يا honneur aux hommes. OK، بديتها انا كملتها انت. السؤال الاخير واش يقول؟ زايدة حر، الاغنية اللي تحبها زاهده. On peut aller في زعما هكذا chanteuse. Oui chanteuse، chanteuse. لا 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 لا. Allez نموت عليها. اعطينا طلعه زاهده وحده تناعم هاي. حافظناها. كيفاش قولنا حافظه غناها؟ غني. واش من غنية بصح؟ اظن هذيك كيفاش تبدا تاع المقنين زين الاستخبار. الورد الورد يفتح ويدك على الله. بصح ما تبداش هكذا. الورد الورد c'est ça. لا لا ماشي هادي، نقول لك اما تاع تولي غدوه ان شاء الله تاع الباب. القلب دم والحام، قلبك قاصح من الحجار، لسان ما فيه عظم، ريقك بسمو يقطر، راك تعيا وتندم، بركة تضحك علاه. En tout cas l'équipe 5 sur 10 la moyenne. Ça va رانا ملاح. لا لا رانا ملاح. نقول لكم حاجة باش تفهموا برك بلي c'est vrai qu'on est complices انا وزايده، بصح شغل y a des détails ماشي complices. On peut pas les voilà، on peut pas les deviner. نتحدى l'équipe اللي جاية مورانا. Oui. ونقول لهم لازم تجيبوا فوق 5 sur 10، mais وشنو ما تريشيوش. Eh ben on espère نكونوا دزنا عليكم خفاف ظراف، et puis تلقاونا دائما، bon ماشي دائما، من الحد الاربعاء عادل. ما تكثريش دائما باش يخدمونا في ال week-end. L'équipe merci beaucoup، نتلاقاو بكم حتى 3 ولا 4 في جيل FM من 7 دوكا، من 7 ل 10 من 6 ل 9. المهم تلقاونا الصباح. كي تنوضوا الصباح عاوزوا جيل FM تسمعونا. Mais en tout cas bravo Joe Plus et bravo لعبه لعبه العلبة. L'équipe Joe Plus. Bye bye Joe Plus.